كويسه يعني 100% وتنظيم رائع جدا ونتمنى الفوز للمنتخب المغربي ان شاء الله والترشح لنصف النهائي القادم ان شاء الله، وباذن الله توفيق للمنتخب الشقيق الليبي والاشقاء التوانسه والمصريين وفرصه سعيده ان شاء الله. بلد طيبه واهلها ناس طيبين جدا ومرحبين بينا جدا وما شفناش منهم غير كل خير. الحاجه الثانيه احنا ان شاء الله باذن الله مدعومين من اهل المصراتة، ناس طيبين ومقابلتهم كويسه جدا. كان تشجيع الفريق المغربي وتشجيع العالم المغربي بصفتنا مغاربه ضروري من الضروره ان نكونوا متحدين مع اولاد بلادنا ويعيش وكنا مع اخوتنا الليبيين. الله ينصرهم وينصر كل الشعب. لا شو نقول لك، كل التوفيق لجميع الفرق المشاركه ان شاء الله. والله ما شاء الله ان شاء الله نحقق الفوز التالي على التوالي ان شاء الله. فزنا 3-0 وعلى الكاميرون 3-0 وان شاء الله نحقق نتيجه الفوز النهارده ان شاء الله، وباذن الله نصعد لكاس العالم باذن الله تعالى ان شاء الله.